صباح الخير مستمعاتنا ومستمعينا، مرحبا بكم معنا بطريقه الحال دائما مباشره من خلال برنامجكم رشيد دون 10 مرافقينكم ان شاء الله حتى العاشرة صباحا، وغادي ندوزو وقت زوين مع بعضياتنا ونضحكوا ونستافدوا. فوالا هذا هو رشيد دون 10. عرفتي في لاصال دو فان قبيله واحد لا شونسون طاحت ليا كوم سا في بالي، ولقيت راسي كنغنيها جو مشي ديالي علاش ما نبداوش بها حنا كاع ليميسيون اليوم. اي سي فري سافا غادي تفكرنا في ايامات زوينه الصراحه والله. هذا شيء تري نوستالجيك. والو يونس فاصلة ناري معايا جينيراسيون 2000. لا عرفتها مي سانجيريان مصرية. لا مغربية ويلي ولكن تايلاندية. جاريف با نلقى شكون. جاني واحد اللحن بحال ديال حسني ولكن لا. نو أغنية مغربية. بلاتي عرفتي اش درتي درتي خطأ مطبعي كبير. ويلي ايوا ثقفتي في هذا النوع. الله يهديك اشري. وي هذا جاب الخيار. لا فتح الله المغاري. واو عرفتي انا اسكو سا مابيل ديما كنقول هاد بحال هاد الاغاني هادي سا مابيل الوالده توجور. هي اللي كانت كتسمع بزاف لهذا الشيء. اي الاذاعه الوطنيه اوسي، وسفتو واحد السيده السيده ليلى هي اللي كانت برنامج الصباحي ديال راه كبروا مع هذه جينيراسيون. هذيك السيده سي مزيان بنادم يعرف واحد شويه التاريخ ديال الاعلام ديالو، يعرف واحد شويه التاريخ ديال اي سا سي اون شونسون لي كلاسيك. رجال الله سبحان الله العظيم. الفن المغربي كيفاش تقلب اون 20 عام ميم با 20 عام. شو وراه كيقول لك انه الفن هو مرآة المجتمع كيلكو بار. دونك باين كي كان المجتمع وكيولى مي زوينين تا هكا زوينين، مي خاص شي حوايج يتقادوا باش نوليو زوينين اكثر. صباحكم مبروك، مرحبا بكم معنا فين ما كنتوا فين ما كتواجدوا على امواج الشهاده ودائما في برنامجكم رشيد دون 10. صباح الخير سعاد. صباح الخير رشيد. صافا الحمد لله كلشي مزيان. صافا اي توا حميدين الشاكرين. سيونس صباح الخير. فين صافا الله يلال حميدين الشاكرين. الحمد لله. شكرا للعزيز اللي تكلف. سي المهدي صباح الخير. واش لاباس؟ والله الا صافا الحمد كلشي لله مزيان بخير. شتي اجواء زوينه مغربيه ودعاء طالبين التوبه. والله ما باقي بغينا شي حاجه بالله صافي هذه التوبه. انا بعدا والله الا هزيت الرايه البيضاء. بعد الغيبه دموع العين بعد الغيبه ودموع العين. اي على ليبوك ديك الساعه ستيل الاغاني اللي كانوا كيتغناو في العراسات انا وكان كلشي حافظها. كاين شي اغاني كلشي المغاربه حافظينهم بحال الشعر. دموع العين وبعد الغيبه ودموع العين وبعد الغيبه ودموع العين. وتبارك الله فتح الله المغاري راجل كبير وقامه وكيوقف فوق الخشبه سي واو طلع مايسترو صدينا. بون ما علينا، نبقاو في هذه الاجواء هذه، نبقاو في هذه الاجواء الزوينه نبقاو في هذه الاجواء الزوينه هذه. غادي نهضروا معكم بزاف ديال الحوايج هذا الصباح هذا. منهم اولا بعدا لا جورني مونديال ديالاش اليوم ديال لا بريفونسيون او سويسيد، الحمايه من
من الانتحار. فوالا دونك اي فيت اتونسيون عافاكم لوليداتكم فوالا الناس اللي قراب منكم لي زامي ديالكم. شحال من واحد كيغبر، شحال من واحد كنقولوا راه ديبرسيون كلنا كنرجعوا بحالنا اللور كنخليوه بعيد. واحد النهار تيقول لنا راه الدم والامانه امانته راه دار شي فضيحه كحله. دونك يفو بحال هاد الناس هادو جوستومون يفو لي زاكومبانيو ونكونوا دائما معاهم وما نتخلاوش على بعضياتنا تشوف وي ولا ويب اسم العشره فوالا ولا اللي ما بالكلمه بقى دايره والو. سي ان تروك دو فو. الموضوع ديال هاد الصباح بون غادي نجيو ليه من دابا شويه. لو شيفر دي جور هو 353 353 مي شنو غادي نهضروا عليها من دابا شويه. الساعه الثانيه ان شاء الله لو بوز دو جور غادي نهضر معكم على واحد القضيه اللي دارتها لا كوت ديفوار qui est juste magnifique. 3 points, etc. رفقة سعاد كذلك. Le point de vue ديال يونس j'aime je partage et l'invention du jour غادي في الساعة الثانية إن شاء الله. et puis الساعة الثالثة غادي نمشيو معكم لو بور او كونتر. دايوغ البارح ما عطيناش الريزولتا شحال اون ايتي كومبيان البارح الدراري. تعطيونا الريزولتا توتال باش نعطيوه لانه نسيناه توتالمون لانه دابا تبارك الله كثروا الفقرات دونك ما باقيش كتسميتو. مي الفو عافاكم انا راه دغيا انا كنقولها ليكيب كامله دونك دائما فكروني عافاكم الله يجازيكم بالخير. هادشي راه قدامي الكوندكتور وكنسى نساي انا على من غنات شيرين حبيبي نساي وانا دونك لو بور او كونتر نطرح عليكم السؤال دابا دايوغ. واش نتوما بور او كونتر مع اولا ضد ان الشاب والشابه المغربيه منين يوصلوا 18 عام جمعوا عليا قلعكم وخرجوا بحالتكم من هذا من مهدي كيقول لي لا من الدار العائليه وسيروا دبروا على روسكم وديروا مستقبلكم وديروا الصداع خليهم تلقى حوايج كاع برا. دونك واش نتوما بور او كونتر واش وي او نو ان الشاب والشابه المغربيه منين يوصلوا 18 عام ينوضوا يتجمعوا رجيلاتهم واحد شي شويش ويمشيو ويعيشوا حياتهم مع عباد الله. صافي سي بون ما عندك تبقى كدير عندي انا في الدار والدار ماشي حياه الدار حياه. داكشي علاش داروا التجنيد رشيد حياه بشكل ثاني. الوالد طلعت ليه حياه في الراس. انا باقي ما طلعتش ليا في راسي. بغى يشوف الدار سعيده تشوف وغادي يشوفها سعيده نهار تدرك زلاف تكون زيد بحالك. بالنسبه للسونداج ديال البارح كنا سولناكم واش نتوما مع او لا ضد ظاهره التسول في اشاره المرور فوالا في لي رون بوين وفي هذا. بزاف ديال الناس اللي فوطاو البارح اكثر من 1000 واحد اي 83% كيقول لك لا هاد الدائره هذه خصها تحيد. فوالا سي طون ميو. جايه aussi la déclaration d'amour 096 56 76 77 لي زافونتور ديال مهدي العلم الله عاوتاني شنو واقع عليه اليوم دونك اون فال ديكوفري tout à l'heure. لا بيرسوناليتي دو جور رفقات يونس غادي نحاولوا نديروا واحد لو جو مع بعضياتنا. ما غاديش نقول لكم اكزاكتومون شنو هو. المهم درناه راه غادي نمشيو ليه ما درناش ما بقاش لنا الوقت ما عندنا ما ندير. وبطبيعه الحال كنسالوا معكم الريزولتا ديال لو بور اي كونتر. فوالا دونك شكرا لكم بزاف انكم معنا كيف كل صباح. ميرسي بوكو لي زامي. بيزور. ولو سوجي ديال اليوم اولا الموضوع ديال هذا الصباح البارح هضرنا في حوايج واحد شويش قاصحين. كانت المشاركه ضعيفه. وي الله يستر عليكم بزاف ديال لي ميساج البارح ما دازوش مالوغوزمون لانه كان التسجيل الصوتي ما فيه 100 سمع. دونك عافاكم عطيونا دي ميساج ديالكم زوينين على 06 96 56 76 77. دونك 06 96 56 76 77. السؤال ديال اليوم والموضوع ديال اليوم كيهم بزاف ديال الناس وكاين بزاف ديال الناس اللي عايشه بحال ما هكا. واش نتوما مع هذاك المثل الفرنسي اللي كيقول لك لوان دي زيو لوان دو كور يعني كتكون بعيد على العينين وكتبعد على القلب كذلك يعني ان الحب عن مسافه او لا ا ديستانس وي ما مزيانش. وي اتفق معك. علاش فيها ان تور دو بلاتي علاش انا عرفت علاش هما كيقول لك لا. انا سامي تاريفي دافوار دي ريلاسيون ا ديستانس ولكن سي فري كتمرد فيهم كتعذب جو با لا بيرسون بزاف ديال الحوايج تليفونات بوندون جو سي با كومبيان شحال ديال السوايع سي ما عرفت جو سي با ويلا ما جاوبش الوقت كتنوى. لا انا جافي فرانشمون جافي اون ريلاسيون تري بروبر صراحه. ريلاسيون كانت محترمه راسها كنت محترم راسي ما كانش تبارك الله عليك. تعيطوا مع الخمسه كنتعيطوا مع الخمسه ما كاينش ديك اللعبه ديال كنت مع امي ولا كنت مع خالتي. تبارك الله. بوركو تي ريبون با tu faisais quoi كاينش هادشي ما كاينش. تبارك الله عليك. سعاد وي
Est-ce que j'en pense? Ouais, loin des yeux, loin du cœur, بعيد على العينين بعيد Non, على non, loin du cœur, non. حيت واخا يكون واحد بعيد راك الا كتبغيه راك كتبغيه. مي ما مزياناش لا ريلاسيون. انا جو سوي با زعما Ouais. سي با كنهضروا على ريلاسيون Ouais. بين الراجل والمراه ياك. بيان سور. bien sûr. زعما جو بونس كون ريلاسيون ا ماشي- ديستانس ماشي ما مزياناش مم. صعيبه باش تقدر تخليها Ouais. مزيانه. ما سهلاش باش عندها سي ouais. زافونتاج عندها سي انكونفينيون. انا توتالمون انا ما اصلا وي كتوحش ذاك الانسان ولكن مين كتلاقاه مره كتبغيه في ديك اللحظه اللي هو معاك وعاوتاني كيعاود يبعد والحياه كتعاود ترجع دونك انا بالنسبه لي سي با ان تروك لي كي افيكاس بالعكس يقدر يدمر علاقه ولا تكون Ouais. زوينه. Alors, est-ce que le البعد justement, merci beaucoup هذا هو السؤال, est-ce que البعد justement يقدر يدمر علاقة حب؟ 06 96 56 76 77 06 96 56 76 77. كيفاش واحد لا بواسون غازوز اللي هي معروفه Oui, عالميا. تخترعات عالميا جوستومون تخترعات واللي كان سيتي لو فروي دو هازار كيفاش حتى تخترعات. اوكي. دونك في عام 1886 Mhm. واحد لو فارماسيان من مدينه اتلانتا في لي ايتازوني جون ستيت بيمبرتون بغا يخترع دواء جديد Oui, بحال ان سيرو اللي غادي يحيد العطش. oui. Donc, il a mélangé un extrait de noix de cola, de sucre, de caféine, de feuilles de coca et d'extraits végétaux. D'accord. Donc, la boisson en vente fait une fontaine عنده في la pharmacie. باش الناس كانوا كيجيو يشريوها. واحد النهار جا داك السيد اللي خدام معاه خدا لا بواسون خلط معاها دو لو غازوز اي سي سكي دوني نيسونس لهاديك لا بواسون اللي كنعرفوا كاملين وسجل الماركه ولا بواسون من اني اكبر فوالا من الشركات في اكبر العالم. الشركات في العالم. اكبر الشركات في العالم اللي معروفه في العالم مجموع. Exactement. وكنا كنهضروا عليها البارح جوستومون مع عماد قطبي اللي Oui. مازالين خدامين بالماركتينغ ديالهم عندهم ان بودجي دو كومونيكاسيون دو فو وي كل عام الوغ كل ماركه معروفه tu vois ولكن سي امبورطون الماركتينغ. مي فوالا اي وي كوم كو لو هازار في بيان لي شوز. اكزاكتومون دونك في الاول باسكو بزاف كاين بزاف ديال القصاصات كاين اللي كيقول لك ودي كان دواء كيتباع في اون فارماسي الوغ وفات هو ماشي دواء سي ان سيرو سي ان سيرو فوالا ديزالتيرون باش كيحيد العطش. باسكو هو اصلا اللي اخترعوا الفارماسيان il était accro à la morphine. دونك D'accord. هاد لو سيرو هذا داروه جوستومون باش يبردوا على ديك على العطش راسو اي جوستومون داروه ان فونت و تخلط مع لو غازوز وعطى اللي عطى فوالا. Et ça donne. La personnalité du jour, قلنا تشي كيفارا ياك سي سا. با écoute ça على بركة الله. الوغ الديسك ديالو انا لا اخي رشيد طلعتيني شكون هو هذا اللي ما عمره ما سمع الديسك هذا؟ سي فري استاسين بيري سميت لا شونسون. واي. يلا سيدي على بركة الله. شكون هو هذا السيد؟ الوغ مازال خاص الانسان يتسنى سنوات عديده باش التاريخ يقدر يعبر القيمه ديال الشيء وي ولكن خاص المشاعر من جوج جهات ديال العالم يبردوا. هذيك الكلمه ديال دكتور اوبا دي اراغون كاتب وفيلسوف كوبي مشهور داكور. وجهه معروف في العالم كامل. وي الطالب الشاب ديال كليه الطب اللي ولا تمثيل ديال الثوره في كل بلاد في العالم. وي الوغ واش تشي غيفارا كان بطل ديال الفقراء او ديكتاتور اللي كان كيغرق ديانو في الدم؟ هادشي اللي غادي نشوفوا اليوم. الوغ ارنستو تشي غيفارا اللي في بدايات الخمسينات الى ديسيدي باش يتخلى على حياته كطالب ديال كليه الطب اللي جاي من عائله غنيه ديال بونوس ايرس في ارجنتينا وقال غادي نمشي ندور في امريكا اللاتينيه. الوغ خرج من الجامعه وحياته المذهبه وبدا دوره كبيره في البلديات ديال امريكا اللاتينيه ومشى لكل دوله وحده بوحده. الفقر والميزانيه اللي شاف قنعاته باش يضحي حياته باش يعتق هاد الناس. ضحي بحياته. فوالا وباللي هاد لا ميسيون مهمه على الطب لانه يقدر يعاون الناس باش ياكلوا ويشربوا ولو يداوي واحد يقدر يوكل ملايين ديال الناس. دونك يسي دي سي بلوز امبورطون. الوغ كاين ناس كيشوفوا فيه ارهابي وكاين اللي كيشوف فيه بطل. وي خاصنا كل العالم مقسم واحد شويش الا نقولوا 60 كيشوفوا فيه بطل و40% كيشوفوا فيه ارهابي باسكو كاين بزاف ديال لي زيستوار اللي تعاودوا عليه. بيان سور لا هو ما كانش ساهل. نشوفوا لا كان قويس كان قويسح. خاصنا نرجعوا شويه في التاريخ باش نفهموا المنطق اللي خلاه يدير شنو دار. بون في الخمسينات كانوا مشاو القوات المستعمره الاوروبيه من امريكا اللاتينيه ولكن كانت واحد النخبه او الطبقه راقيه اللي اصلها اوروبي واللي كانت كتحكم في السياسه العمله الجيش والاقتصاد ديال الدول اللاتينيه. هاد السياسه العنصريه تخلات على الهنود اللي هما السكان الاصليين وخلاتهم كيموتوا بالجوع. تشي ما قبلش هاد الشيء وغادي يمشي في 1953 لغواتيمالا فين الرئيس اربنز
كان اول رئيس اللي تنتخب ديمقراطيا في غواتيمالا. هذا الرئيس اربنز خدا الاراضي ديال الاغنياء وديال الشركات الامريكيه وقسمهم على الشعب والفقراء، وبهذا السبب قتلته السي اللي هي المخابرات الامريكيه. سي استعملت الاشتراكيه ضد الرئيس اربنز، وبداو كيقولوا للشعب في الدول اللاتينيه كلهم باللي اي دوله اللي غادي تحاول تضرهم ماديا غادي يلصقوا لها الاشتراكيه. وحنا في وسط الحرب البارده اخي رشيد، يعني الاشتراكي كان هو داعشي في ذاك الوقت تو سامبلومون. كومونيزم شنو كانوا كيبان لهم ارهابي. الوغ تشي غيفارا شاف شنو طرا في غواتيمالا، تعلم من هذه التجربه ومشى يتلاقى بالمعارضه الكوبيه في المكسيك. كوبا كان حاكمها واحد الديكتاتور سميتو الجنرال باتيستا. هذا الجنرال رجع هافانا العاصمه ديال كوبا كساحه الاستراحه ديال الاغنياء ديال العالم. وفي نفس الوقت الشعب الكوبي كان كياكل الحجر. حتى الرئيس الامريكي كندي اللي بلادو اللي حطات في الحكم الجنرال باتيستا قالت باللي باتيستا اكفس مثال ديال الاهانه واستعمار الشعب في العالم. يلا مي بون حتى كندي تقتل من يدين السيئه، دونك ما بقى حتى شي واحد اللي كيدافع عليهم. تشي غيفارا ساعد فيديل كاسترو ينقلب على باتيستا ويحكم كوبا، وكان هو المستشار الخاص ديالو في السياسه الداخليه والخارجيه ديال كوبا. الوغ وي تشي غيفارا كان قاصح وقتل المعارضه ديالو، سا سي فغي، ولكن الشعب الكوبي رجع الاستقلال والشرف ديالو اللي كان مشى عليه، وكان فيه الدين ميريكان في ديك الوقت. ومع كل حاجه كان عندها ثمن، واصلا كل حاجه عندها ثمن. هاد المره الثمن كان هو الدم. دونك دار دي كون دو ترافاي فين كان كيصيفط الكوبيين اللي ما كيبغيوش يسمعوا يخدموا صحه. كان كيدفن الناس حيين، كان كيمشي لي فيلاج وكيقول لهم خصكم تقراو لينين داكشي ديال صحه ماركس صحه وتحفظوا صحه، وكيمشي كيصيفط لهم الجيش وكيقول لهم عرضوا عليا، ولا ما عرضوش كانوا كيتعاقبوا. دونك يا دي ماساكر، مي علاش؟ باسكو كان خاصو يقاد الشعب. دونك انا بون انا ماشي كنعطي ليه سبب، مي دار اللي دار. الطريقه ديالو والتفكير ديالو جو بونس كي دوفي راه هي اللي كنقولوا دائما، راه ماشي كلشي ديال القرايه يونس. نو راه ماشي كلشي يمكن ليه يقرا، ماشي كلشي يمكن ليه يكون مجتهد. كاين اللي فوالا يبغي يحرفها في يديه، كاين اللي عنده هوايه بغى يطورها، كل واحد شنو شوف، ماشي كلشي بحال مي من فوق. الوغ مورا رجع الشرف للشعب الكوبي، زاد لهم واحد القضيه اخرى، هي من مورا هاد السياسه اللي شويه قاصحه. 96% ديال الشعب الكوبي ولا قاري دراسه عليا، وميدان الطب والعلوم تطوروا بطريقه هائله في كوبا. دونك هو اللي قال لفيديل كاسترو في 1963 باش يقبل القنبلات النوويه ديال الاتحاد السوفيتي، لا كريز دو كوبا. دونك اعتق فيديل كاسترو من انقلاب امريكي. ومنين سالا مع كوبا سي تشي غيفارا ما بغاش يتقادى تما، قال عرفتي شنو غادي ندوز وغندير الثوره في العالم. دونك مشى الكونغو، حاول يدير لا ميم شوز في كونغو. مي المعارضه في كونغو ما بغاتش تتحد باسكو كانوا مدابزين بيناتهم. دونك هبط يديه مشى لبوليفيا، وهذاك كانت الخطا ديالو الكبير. مشى لبوليفيا، والحكومه البوليفيه بالمساعده ديال المخابرات الامريكيه شدوه وقتلوه في 1976 تو سامبلومون. قالوا ليه انت العدو ديالنا وقتلوه. دونك كيما قالها لهم قبل الموت ديالو، دونك سي واحد الجمله اللي واخا هكاك غتبقى عايشه على طول الحياه. قال لهم تشي غيفارا كيموت، ولكن الثوره وافكاري ما عمرهم ما غيموتوا. فيفا لا ريفولوسيون. فوالا سي فري، سي واحد اليوم والو، القضيه ناشفه، ما كاين حب، ما كاين ديكلاراسيون دامور، ما كاين وريلي سي نورمال رشيد. لا او انتوما كاملين سال الصيف. مابقاش الوقت الفارغ. بيان سور دابا جمع فلوس عاوتاني ياك. بيان سور كي تسافر وتتزوج وداك الشيء. سي صح. اللي يلقى خطيبته لقى هذا الصيف غيتزوج مع الصيف الجاي. اكزاكتومون. شحال من واحد ضرب. دايره سعد مجرد شحال هذه؟ نعم هذيك ديال الحب في الصيف. انا ماشي ساهل. وقالت لي الوليده. اش قالت لك الوالده؟ ما تربيك بدا. ما قالتكش بركه من الماكله؟ لا ما عمر الوالده كتقول لي بركه من الماكله.
اش قالت لك الوالده؟ قلت الوالده عارفه الماكله عندي اساس الحياه، يعني علاش الحياه كدور عندي انا علاش خدام على قبل الكرشي. مسكين. سي فغي بنادم هو اللي بيان سور. ولكن دابا انت كتقول لنا ما تربيش الكبده وعاطي الكبده 10 للدس. على قبل الكرسي لا، ديالو، لا، لا هو لا، ما لا، كيربيها شويه في تاريسوا. اون بليس كيربيها من هادشي كامل. الكبده تيربيها باش نقول لكم واحد الحاجه، الكبده ما كناكلهاش انا. كتربيها. لا كناكل اللحم. لا انت كتربي الكبده. وي كنربي الكبده ماشي اعترف مشكل. بها، راه كنربيها ماشي فوالا. مشكل. راه كتربي الكبده على كرسي كتربي عليه الكبده. راه قررت نجوجها، راه بدات كتكبر. داك النهار ديت ليه الكرسي ديالو في الاستوديو ويبدا يبكي. مي بيان سور راه هذيك راه الكرسي ديالي رشيد. الطبيعه ديالنا هذا راه بيان خصك سور. شوف يمكن لك تقلق اي واحد في ليكيب الا مهدي الا مهدي. ربي يخليك. وهي ما من حقكش تهضر مع حتى واحد. انت بالضبط بعدا لا، دخل سقر. لا انا ما كنعرفش نهضر مع الناس، سي فغي. كيصرف الضرب. لا لا كتعرف. لا في او كونترير فيها واحد القضيه اللي كتعجبني فيه سيكو كنكونوا مهانيين حتى كينوض. حتى كيجبد لك شي لعيبه وكيولي كلشي ضاحك ايوا نصلي. ماشي دابا الدراري شنو قال لهم في الاول، قال لهم شي نتوما احسن ستاج غادي دوزو في الحياه ديالكم هو الستاج. ثقة في النفس. باش حتى هما يثقوا في نفوسهم، سي كونتاجيو. وي Ouais, c'est vrai, non, Oui. il a raison. رشيد ما عرفتش علاش حنايا ما عرفتش حنا البشر غير حنا هنا واش بينا ما كنقولش كنا بنادم اللي واحد اخر بنادم اللي بلاق وهذاك الشيء وي كتهضري علينا حنايا اوكي داك القهويين علاش ما كنخليوش كنعطيوش الثقه لبعضياتنا، ما كنخليوش بعضياتنا نكتسبوا الثقه. بحال دابا انا رشيد نعطيك خليك تكتسب الثقه في راسك، وانت تخليني نكتسب الثقه في راسي ديما. باسكو كبرنا دائما في هذيك القضيه ديال حضي راسك وعندك وراه كلشي ما يبغيلكش لك الخير وما يبغي لك الخير غير باك وماك وهذا سميتو. الوغ كو الحياه دي فوا كطيحك في ناس اللي سي فغي كيبغيو لك الخير وكتعيش معاهم في سلم وسلام وبخير وعلى خير. وحنا كنقلبوا عليهم، وإلا كان شي واحد كيسمع لينا وانت لقيت كان شي واحد مازال ما وصلناش داكشي ديال مارياج بور توس. مازال الله يجزيك بخير نتقدموا في هذا. انا كنقول لك اسكت علاش فمي ما كتسكتش؟ بغيت نعرف علاش. واش عباد الله كيكونوا يداوي الناس بعقلهم انت اسكت صاحبي. شوف مهدي قلتي غادي زوين ايه اوليو باش تقول شي وحده قلتي واحد. خرجتي على الكارير ديالك كامل واحد. لا واحد الانسانه نديرو معاك نديرو واحد يونس انت كتفهمني يونس. بيان سور تنفهمك والله الا كتفهمني داكشي علاش لا جيستيون دو كريز. يونس كيدير لا جيستيون دو كريز. قلتي واحد قول له راه مازال ما كملتش لا فراس. واحد الانسانه لا خدتك السيونس. لا مي هو باين هذيك الوقفه اللي وقف عند واحد ماشي انسان. هذيك البوان اللي دار في الاخر ما سي رشيد ما هواش. نعم غير انا يبقى ما بينا بلا فرشه هيك. لي ميساج ديالكم دائما على 096 56 76 77. شكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم فريمون ميرسي بوكو لي زامي. السلام عليكم صباح الخير باراسيلانيا كلشي مزيان. لاله سعاد بايز باميدي صباح الخير عليكم. صباح الخير. بغيت نقول لكم شكرا بزاف على البرنامج ديالكم، راه برنامج شيق برنامج ناجح في 100% كنسمعوا يوميا. ميرسي اخي. الصباح راه هذيك متى الدغيا توصل ل 10 دغيا حيتاش تنستمتعوا به بزاف وتعجبنا بزاف البرنامج ديالكم. ميرسي وتنشكركم بزاف وتنتمنى لكم المزيد من النجاح يا ربي ان شاء الله. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام. بيجور ميرسي بوكو اخايا الميساج ديالك الله يخطيك بارك الله فيك الله يكبر بيك نعمس. نوت ميساج ان ديرني بور لا روت اون فاين لابغا لا كونيكسيون سيل تو بلي عافاك انا مزاود. قول ليه هذاك السيد اللي قال لي نكبر بيه مسكين وقال لي بو المهدي قول لي مشات بقى سال المهدي. لا مازال شوف مازال الخير والبركه ما تخافش المهدي مازال الخير والبركه. صباح النور صباح يعني الامور صباح شكون اخوتي والله الا واحد الحمد لله ومرحبا. من نهار صيفطتي لي منى بوسلام ما عيطتوش عليا. سي با يوسف لا ماشي يوسف ما جو سي با. صباح الخير صباح النور صباح الورد والياسمين على ايكيب شدا اف ام. الله يحفظك. شكرا بزاف على المعلومات اللي كتعطيونا. انا نتوما لما غنقول كنحبكم ونموت عليكم. الله يحفظك. كنحماق عليكم انا والله العظيم. شكرا الله يخطيك. معكم هاديه من برشلونه. شكرا على المعطيات اللي كتعطيو
رشيد شكرا على المعلومه اللي عطيتينا هذا الصباح هذا بخصوص الانجليز انها بغات تدخل الاتحاد الاوروبي. شحال وانا كنت باغيين نخرجوا ما بغاوش نخرجوا باغيين نخرجوا كانت هذا خبر صار هذا الصباح هذا. شكرا بزاف ونهاركم سعيد وتهلاو في راسكم الله يعاونكم. راه مساله كتهم بزاف ديال الناس سورتو كاين بزاف ديال الناس اللي هما داروا لي كارير ديالهم في الانجليز وهذا وخدامين في الانجليز. دونك تصور انه غدا مابقاش ما عرفتش شنو غادي يدير معاهم. عرفتي راه فريمون حريره نايضه هذا حريره فيها ما يتجمع. اصبح النور ليكيب كامله عليكم مبروك. كنتمنى لكم نهار يكون ان شاء الله يكون مزيان يا ربي على جميع الامه الاسلاميه. امين. بخصوص اليوم عاشوراء كنتمنى لكم واشكم مبروكه وندخل لكم ان شاء الله بالصحه والسلامه يا ربي امين. وكاع ليكيب ديالك كنشكرهم بزاف حيت كيعطينا واحد الطاقه ايجابيه صراحه. واحد ليكيب اللي ما تلقاش بحال هذا رشيد. لا هذه عارفه هذه ما تخافش. صباحكم مبروك معكم امين دواره. ميرسي بوكو اخي امين. شكرا لك بزاف على الميساج ديالك الله يحفظك يا حبيبي. رشيد يلاه سمعت لو سوجي ديال كيما كتهضر على الواحد خصو يولي على راسو بعدا. وي دايوغ انا عندي 22 دابا. داكور. وفاش كنت كنقرا في ليسونس كنت دايره ليسونس بيولوجي. داكور. كنت في عامي الثالث خدمت في واحد سونتر دابيل و اون باراليل كنت كنقرا. فوالا تبارك الله عليك. صعيبه بزاف انك توفق ما بين القرايه وما بين الخدمه. ولكن الحمد لله ربي وفقني الحمد لله. وانا كنبريكولي شويه في هذا الصيف وقررت انني ما نديرش ماستر حيت الامكانيات شويه وهذا. دونك جي بري لا ديسيزون باش انني نخدم واحد العام ونوفر شي شويه وابخي نولي ندير ماستر. تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. تكون الامور ميسره وما نولفش الصرف والخدمه ونسمح في القرايه. صباحكم مبروك سي سناء. المهم خدامه دابا في الحاجب. مرحبا سناء مرحبا. اي فرانشمون صافي بليزير انك كتسمع بنات عندهم هذه العقليه هذه ديال فوالا سي وعلاش لانه البنات دائما عندهم هذيك العقليه ديال انها توفر وانها تجمع فلوس وانها دير هذه وانا هذا المشروع. الدراري ما عندناش حنا هذه القضيه دي ما عرفتش علاش. حيت حنا الدراري حنا اوني با كوم سا. حيت حنا اوني دي زافونتوري. حنا هذيك اللعبه ديال صافي حبس قرايه صافي اوني باسي اوت شوز. سي تري بيان دافوار اللعيبه هذه ديال ما عندكش امكانيات خديتي لها ليسونس ديالك خدم عام فوالا خدمي عام مع راسك وفري منها وتقيدي لك في الماستر وانت غاديه وغدا وخدامه. تو سي فوالا سي اون بون شوز.